السلام عليكم. في هذا الفيديو غنحاولوا أننا نتعلموا نحلوا معادلات تحتوي على لوغاريتم. نبداو بالمعادلة الأولى. المعادلة الأولى نسميوها E1، هي ln 2 plus 5x plus 5x تساوي ln x زائد 6. المعادلات اللي كيكونوا من هذا الشكل أولدي بنتي ما يمكنلكش تحل هذه المعادلة إلا ما حددتيش مجموعة التعريف ديال هذه المعادلة هذه، لأن ماشي أي عدد ممكن أنه يكون حل معادلة. خصني نحدد مجموعة التعريف. نديرو واحد دي دو ان دومين ديفينيسيون دو ان. مجموعة التعريف كنخدموها بهذا الشكل هذا. اكس كما كنخدمو معادلة مجموعة التعريف دالة. عندنا شروط على الأعداد اللي خصها تكون اللي كتكون في الآلين. الشروط اللي عليها هو أن ما يمكنليش نحسب، هذه كنا عارفينها، إلا كانت عندنا آلين اكس هذه ضروري خص تكون عندي دي اف. الا كانت هذه اف اكس دي اف ضروري اكس تكون كتنتمي لار بلس ار اطوال بلس اللي هي 0 بلس لانفيني. ديما داكشي اللي كيكون في الالين خصو يكون موجب قطعا. اذا عندنا الين 2 زائد 5 اكس، خص 2 زائد 5 اكس تكون موجبه قطعا، و اكس زائد 6 حتى هي خصها تكون موجبه قطعا. اذا نحددوا هذه مجموعه التعريف هذه ان اكس تنتمي الى دي دو او يكافئ، كتبوها هكا الله يرضي عليكم مزيان انا تكون نكتبها باينه مكاده، زائد 5 اكس كبر من صفر، و اكس زائد 6 كبر من صفر. هادشي كنا قريناه في السانكيام ياك طرون كومان. 5 اكس غتكون كبر من ناقص جوج، و اكس كبر من ناقص 6 يكافئ اكس كبر من ناقص جوج على 5، و اكس كبر من ناقص 6. واخا الا باش نحددو مجموعة التعريف غندير واحد الطريقة بسيطة كنا كنديروها حتى كنا كنديروها في طرون كومان في الجذع المشترك. نقولو واخا عندنا ناقص 6 هي هادي، وعندنا ناقص 5 هي ناقص جوج على 5 غتكون هنا. اكس كي بغيناها اكس خصها تكون كيتحقق فيها الشرط الاول. الشرط الاول هو هذا، خص اكس تكون كبر من ناقص جوج على 5، خصها تكون هنايا ياك. وخصها يتحقق فيها الشرط الثاني. الشرط الثاني هو هذا، اكس خصها تكون كبر، اكس خصها تكون كبر من ناقص 6. فين كيتحققوا الشروط بجوج، فين كاين الشرط الاحمر والشرط الاخضر، كاين هنايا من 5 على جوج، من ناقص جوج على 5 البلوس لانفيني. اذا ديد او تساوي شحال؟ ناقص جوج على 5 بلس لانفيني. علاش درت مجال مفتوح؟ لان عندي هنا قطعا اكبر قطعا من ناقص جوج على 5. جيد، حلينا المشكل الاول اللي هو مجموعة التعريف. دابا نحلوا المعادلة. اذا مجموعة التعريف دالة، الا لقيت شي حلول خصهم يكونوا في هذا المجال هذا، الا ما كانوش في هذا المجال ما غاديش نعتبرهم حلول لهذه المعادلة هذه. اذا ولدينا شنو نقولوا ln ln 2x جوج زائد 5x تساوي ln x زائد 6. هذا يكافئ بهذا الشكل هذا الله يرضي عليكم. غنديرو زائد 5 x تساوي x زائد 6، لان الا كانت عندنا ln x كتساوي ln y الكونديسيون هادو بجوج موجبين، هذا يكافئ ان x كتساوي y، لان الداله ln هي تقابل ياك. ولكن خصني نزيد هنا الشرط
و ياك اكس كي خاصها تكون كتنتمي لهذا المجال هذا اللي هو خاصها تكون كبر من ناقص جوج على ناقص على 5. هذا يكافئ، ناخذ اكس لهنا تولينا 5 اكس ناقص اكس كتساوي 6 ناقص جوج و اكس اكبر من ناقص جوج على 5 يكافئ 4 اكس، وهنا تكون عندنا 4. إذا إكس تساوي 1. هنا خصنا نزيدو إكس كبر من ناقص جوج على 5 إكس كبر من ناقص جوج على 5. واخا واحد الحل اللي لقينا واش كبر من ناقص جوج على 5؟ نعم هو كبر من ناقص جوج على 5. إذا اس حلول المعادلة اس هو 1. إلا عوضنا بواحد غيكون حل المعادلة. نجربو نعوضو هنا بواحد غتجينا 5 واحد هي 5 زائد جوج هي 7 الين 7، وهنا غتكون عندنا الين 1 زائد 6 هي 7 الين 7 متساويين. إذا هذا هو حل المعادلة. مزيان، هذا الحل المعادلة الأولى. المعادلة الثانية هي الين إكس زائد ln x ناقص 1 زائد ln x ناقص 3 تساوي ln 3. مرة أخرى خصنا نحدو مجموعة التعريف دي دو دو يساوي x تنتمي إلى r لأن المعادلة كنحلوها في r. الشرط الأول عندنا على x ناقص 1 خصها تكون أكبر قطعا من صفر، و x ناقص 3 أكبر قطعا من صفر يساوي. ممكن أن ديرو بشكل اللي كنت صوبتها قبيله، ولا اللي يعرف أنه اللي ما فهمش هذه يخدم بالطريقة الأخرى يكتب التكافؤ. وهذا هنايا سهل، غادي نرد x هكا 1 و x كبر من 3. إذا x خصها تكون كبر من 1 وكبر من 3 إلا بغينا نديرو المستقيمات اللي درنا قبيله مزيان. سينو عرفتي أنها خصها تكون x كبر من 3 غتكتب هو 3 بلس لانفي. اللي ما فهمش يدير المستقيم بحال هكا ومن بعد يصوب النقطة اللي عندنا 1 هنا 3 هنا، ويصوب المستقيم الأول فيه الشرط الأول اللي هو إكس خصها تكون كبر من 3، ثم المستقيم الثاني فيه الشرط الثاني اللي هو إكس خصها تكون كبر من 1. فين كاينين الشروط بجوج ولا كنسميوه التقاطع ديال المجالين 1 بلس لانفيني و 3 بلس لانفيني. شنو هو التقاطع؟ هو 3 بلس لانفيني. مزيان، ندوزو دابا لحل المعادلة. نحل المعادلة غنكتبو كيما كتبنا قبيله شحال ln x ناقص 1 زائد ln x ناقص 3 تساوي ln 3. واخا كي الا لاحظتوا هنايا 3 ما دخلتهاش في الشروط ديال مجموعة التعريف، لأن 3 راه حنا عارفينها 3 عدد موجب يعني عدد معلوم. هنايا كنت قبيله قلت لكم إلا كانت عندنا ln x كتساوي ln y، إذا هذا يكافئ أن x تساوي y. هنا ما عنديش ln x كتساوي ln y، ما عنديش ln شي حاجة كتساوي ln حاجة أخرى. عندي ln شي حاجة زائد ln حاجة أخرى كتساوي ln واحد الحاجة أخرى. دونك ما رانيش في هذه القاعدة هذه. دونك غنحاول نرجع لهذه القاعدة، نجي لهذه القاعدة. شنو القواعد اللي ممكن نستعمل؟ القواعد ديال اللوغاريتم اللي كنعرف ln x زائد ln y تساوي كم؟ ln x زائد y كتساوي ln x y. الكونديسيون هادو يكونوا موجبين. هذه هي القاعدة اللي غنطبقها هنا.
عندي الان ناخذ هذه هي اكس وهذه y. غندير الان اكس ناقص واحد عامل اكس ناقص 3 تساوي الان 3. انا رجعت للحالة الأولى اللي هي الان اكس تساوي الان y. هذا اكس وهذا y. غتكون لنا هنا خصنا نزيد و اكس أكبر من 3. إذا اكس ناقص واحد، هنا تكافؤ الله يرضي عليكم، لأن المعادلات كيتحلوا بالتكافؤ. اكس ناقص 3 تساوي 3 و اكس أكبر من 3. نشرو المعادلة، غتجينا اكس كاري ناقص 3 اكس ناقص اكس زائد 3 تساوي 3 و اكس أكبر من 3. عندنا 3 هنا 3 هنا تتزل، غتبقى لنا اكس كاري ناقص 4 اكس تساوي 0 و اكس أكبر قطع من 0. إذا اكس غتكون نعمل هنا اكس عامل اكس ناقص 4 تساوي 0 و هنا 3 اكس أكبر من 3. دونك اكس تساوي 0 أو اكس تساوي 4 و اكس أكبر من 3. الحلول ديال المعادلة شنو هما؟ صفر هو حل المعادلة؟ لا، لأن صفر أصغر من 3. صفر ما غاديش ناخذوه، هذا لا. غيبقى لنا الحل هو 4. اس 2 هو 4. جيد. هذا ثاني. ندوزو المعادلة الثالثة. ln x يساوي 2. هادي دي دو 3 باين شنو هو 0 بلس لانفيني، لأن إكس خصها تكون كبر قطع من 0. الحل المعادلة غيكون هو إكس تساوي 2 ln إكس، يعني إكس تساوي، قبل نديروها بواحد الطريقة شوية. إلا قلت لكم ln دو شحال كيساوي؟ هو 1. دونك هاد ln 2 ممكن غادي نكتبها 2 ممكن نكتبها هي إكس هكا تساوي 2 ln دو، لأن 2 هي 2 في 1، بحال إلا قلت هنا 2 في 1، واحد رديتها هي ln دو. واخا وعارف واحد القاعدة، إلا كانت عندنا أ ln بي هادي كتساوي ln بي أ كونديسيون هادو بجوج موجبين قطعا. المهم هاكا. إذا ln إكس غنطبق هاد القاعدة على هاد جوج و أو، غتولي لنا شحال هي ln ليكسبونسيال جوج. ها أنا رجعت ln إكس كتساوي ln إيكغيك، غادي نقول إذا شنو إكس تساوي إكسبونسيال جوج هو إكس أكبر من 0. وعندنا إكسبونسيال جوج راه أكبر من 0 لأن أو هو عدد موجب، القوة موجبة. إذا مجموعة الحلول غتكون اس 3 هو 2. المعادلة الرابعة عندنا هي 2 زائد ln إكس على إكس تساوي 0. دي دو 4 يساوي 0 بلس لانفيني. ملي بغينا نحلو المعادلة غنديرو هي 2 زائد ln إكس على إكس يساوي 0. هذا يكافئ 2 زائد ln إكس تساوي 0 و إكس أكبر قطعا من 0، لأن عارفين إكس أكبر قطعا من 0. إذا ممكن نزول هذا المقام هذا باش معندنا مشكل. عندنا 2 فشي حاجة كتساوي 0، إذا هذا الشيء غيبقى هو اللي كيساوي 0. 1 زائد ln إكس يساوي 0 و إكس أكبر من 0.
واخا. إذا ln x تساوي ناقص واحد و x أكبر قطعا من صفر. مرة أخرى غنخدم نفس الطريقة اللي كنت خدمتها في المعادلة اللي سبقات. غندير هي ln x كتساوي واحد مضروبة ln لواحد و x أكبر من صفر. من بعد ما هاد المرحلة ممكن ما تبقاش ديرها، غدوز ديريكت تكتب ln x كتساوي ln او، لأن واحد طلعتها القوة هنا، وتكون من بعد ممكن أن عندنا ماشي واحد، عندنا ناقص واحد، ناقص واحد. دونك غتطلع هادي لهنا غتولي ناقص واحد هكا. دونك إكس تساوي إكسبونسيال موان 1 و إكس أكبر من صفر و إكس أكبر من صفر. جيد. عندنا إكسبونسيال ناقص واحد. إكسبونسيال ناقص واحد ممكن ما بغيتيش تكتبها هكاك، غتكتبها هي واحد على أو المقلوب ديال عدد موجب هو عدد موجب، إذا أكبر من صفر إذا هادشي غيكون أكبر من صفر. دونك إس غتكون هي واحد على أو، اللي بغا يخليها هكا مزيان هكا صحيحة. وقلت لكم ممكن أن من بعد تقدم من هذه المرحلة لهذه المرحلة أوتوماتيكمون. مزيان. نتمنى يكون هاد 4 المعادلات واضحين.